مطيشه. ايوا هانتوما تشوفوا البنات يا الحبيب ديالي، الحرارة ما كيقول عقل لا دواز لا حتى حاجة. ها نتوما تشوفوا خوتي البيضات، فليفله مقلية، بطيطه مسلوقة، شوية د مطيشه، شوية د الزيت كيبغيو ولادي ياكلوه مع بطاطا، وشوية السويله خوتي. حرام الحرارة ما كنقدروا لا ناكلوا لا نشربوا لا حتى حاجة، الحلو حتى حاجة ما كتجي على البال. غنحلوا الخبيز ديالنا ونديروا فيها الفليفله والبطيطه ونتغداو بصحتكم وراحتكم اخوتي. وهاد الحرارة هادشي ما كيقول العقل. كما قلت لكم اخوتي من الصباح، منين صباح الحال جمعت الدنيا وجواسيت معكم الغدا، كنت غنصب اخوتي والله شوية د اللحم د الراس، وليت ما لقيتش الجاره اللي حاطه عندها اللحم، وليت قضيت باش كاين في الدار. ها البيض بنتي وليت باش كاين في الدار، انا قضيت والله الحبايب ديالي اللي في الدار قضيت به، ما خرجت ما جبت ما ولا قسم الله كناكلوها انا ووليداتي. والله يخليكم صحيحتكم اخوتي وشكرا بزاف، وتبعوني الله يتبعكم الخير والربح اخوتي، ودخلوا تفرجوا لي في الفيديوهات ديالي. ما كنطلب حتى حاجة منكم اخوتي المتبعين، كنطلب منكم تبعوا لي الفيديوهات اخوتي، الله يرحم لكم الوالدين اللي طلب شي فيديو يتبعوا ويعاونني بداك البصيمه ديالو والكومونتيرات الزوينة. والله يخليكم الحباب، ما كندير حتى حاجة ما مزياناش ولا كندير اي حاجة زوينة اللي يتفرج فيها الخوت الخواتات الوليدات مع الاباء ديالهم. والله يكثر خيركم اخوتي، والله يجعلها في ميزان حسناتكم الحباب، وبسلامه عليكم وبالصحه غداكم تنتم.